السلام عليكم. في هذا الفيديو هذا نحاول نجاوبوا على هذا اكزرسيس. اذا في البدايه عندنا واحد الفيول، ها هي الفوليوم ديالها، الكاباسيتي ديالو هي 100 مليلتر. غادي نحطوا واحد لاماس ام ديال سي اش 3 سي او او اش، وغادي نحصلوا على واحد السوليسيون اللي هو اس 0. اذا هاد لاماس هادي هي المجهوله كنقلبوا عليها، ومن بعد غادي نزيدوا لو H2O حتى نوصلوا لهاد النيفو هذا ديال 100 مليلتر. وباش نحصلوا على لا كونسونطراسيون سي 0 اللي هي 5 ناقص 2 مول بار لتر. اذا السؤال هنا او السؤال الاول، شحال ديال لاماس حطينا؟ اذا هذا هو السؤال الاول. اذا هنا غادي نستعملوا علاقه ديال كميه الماده. العلاقه الاولى، عندنا لا كونتيتي دو ماتير ان، كميه الماده كتساوي لاماس ام على لاماس مولير، وهي في نفس الوقت اللي كتساوي سي 0 فوا في 0. يعني ان ام تساوي سي 0 فوا في 0 في لاماس مولير. التطبيق العددي، سي 0 هو 5 مضروبة في 100 مليلتر في ناقص 3 باش نحولوه للتر، ضارب لاماس مولير. لاماس مولير ها هي عطاوها لينا هنايا، هي 60. إذا النتيجة كالتالي: اختزلوا بهاد جوج، هي 0.3 غرام. إذا النتيجة لاماس الكتلة. السؤال الثاني، ديكواسيون. إذا معادلة التفاعل ديال هاد لاسيد مع H2O. إذا لاسيد هو CH3COOH يتفاعل مع H2O، دونك H2O في هاد الحالة غيكون هو الباز. إذا هاد لاسيد غيحرر واحد H بلس ويتحول CH3COO موان، في حين هداك H بلس غياخدو H2O وغيتحول مباشرة H3O بلس، وهادي هي لا رياكسيون. إذا واحد كيفقد والآخر كيكتسب، دونك المعادلة هي CH3COOH زائد H2O CH3COO موان زائد H3O بلس. تا فيزيك منساوهاش. إذا هادي هي المعادلة أو الجواب ديال السؤال الثاني. من بعد كونستروير لو طابلو دافونسمون. état initial, intermédiaire, état d'équilibre. إذا هنا غتكون ليكواسيون CH3COOH زائد H2O CH3COO موان بلس H3O بلس. هنا غادي نديرو l'état initial, l'état intermédiaire ou bien au cours de réaction. On a l'état d'équilibre, ex-équilibre. الماء غيكون اون اكسي، وهنايا
C0 fois V0, C0 fois V0 moins X, C0 fois V0 moins X إكيليبر. هنا في البداية مازال مكاينش هادي، يعني 0 مول. هنايا X X X إكيليبر X إكيليبر. إذا هذا هو الطابلو. من بعد طالبين منا السؤال 4 طو دافونسمون. إذا حنا عارفين بأن طو القاعدة ديالها هي إكس فينال على إكس ماكس. افيك إكس فينال راه هو إكس إكيليبر، هو إكس إكيليبر على إكس ماكس. و إكس إكيليبر شنو هو اش تروا أو بلوس اليطا ديكيليبر فوا في زيرو. و إكس ماكس عندنا أصلا رياكتيف واحد، دونك هو اللي غيكون ليميتون. دونك إكس ماكس هي سي زيرو فوا في زيرو. هنا غادي نسامبليفي في زيرو، وغتبقى عندي طو هي اش تروا أو بلوس على سي زيرو. إذا هادي هي لا فالور دو طو. طالبين منا غير ليكسبريسيون، دونك غنخليها بحال هكا. سؤال 5. إذا في السؤال 5 كنلاحظو بأن عطاونا لا كوندكتيفيتي، عطاونا لا كوندكتيفيتي هاهي 25 دول. طالبين منا ليكسبريسيون ديال هاد لا كوندكتيفيتي. إذا حنا عارفين بأن لا كوندكتيفيتي دو سوليسيون كتساوي، عندنا شحال من أيون؟ عندنا هذا. إذا في السوليسيون ديالنا عندنا هاد الأنيون وعندنا هاد الكاتيون، يعني جوج. يعني لا كوندكتيفيتي بوزيتيف، لا كوندكتيفيتي نيجاتيف. بوزيتيف مسؤول عليها هو اش تروا بلوس، دونك ضارب لا كونسونطراسيون مولير افكتيف ديال اش تروا بلوس زائد لامدا ديال سي اش تروا سي او او موان فوا لا كونسونطراسيون ديالها. ومنساوش بأن في ليكيليبر عندنا اش تروا او بلوس كيساوي سي اش تروا سي او او موان، وكيساوي اكس إكيليبر على في زيرو. هادشي في ليكيليبر، يعني هادي سي اش تخوا سي او او موان غادي نعوضها باش تروا بلوس. دونك سيغما زيرو غادي يعطينا لامدا ديال اش تروا او بلوس فوا اش تروا او بلوس زائد لامدا ديال سي اش تروا سي او او موان فوا اش تروا او بلوس. إذا نعوض هذا باش تروا بلوس، عندي هنا اش تروا بلوس اش تروا بلوس غادي نعمل بها. إذا غتولي اش تروا او بلوس à l'état d'équilibre facteur lambda، يعني لا كوندكتيفيتي مولير ionique ديال اش تروا بلوس زائد لا كوندكتيفيتي مولير ionique ديال سي اش تخوا سي او او موان. وهادي هي لا كوندكتيفيتي ديال السوليسيون à l'état d'équilibre. إذا هي هادي، هذا هو ليكسبرسيون لي بغا. نمشيو لسؤال 6. إذا السؤال 6 مطلوب منا نحسبو بي اش. إذا بي اش قاعدة هي ناقص لوغاريتم ديال اش تروا او بلوس، هي القاعدة ديالها. إذا حنا معندناش اش تروا او بلوس غنجيبو من هنا.
إذا on a H3 أو بلوس يساوي سيغما زيرو على لا كوندكتيفيتي مولير يونيك ديال H3 أو بلوس زائد لا كوندكتيفيتي مولير يونيك ديال CH3CO-. وهنا غادي ندير لابليكاسيون نيميريك. هادي راه عندي القيمة ديالها هي 34.3 fois 10 à la puissance moins 3 ميليسيمتر مقسومة على ديال اش 3 بلس ها هي 35 حتى هي ميليسيمنت، وهادي هي 4.09 ميليسيمنت. إذا كاملين بميليسيمنت. إذا 35 زائد 4.09 في 10 أس ناقص 3. نشوفو النتيجة. إذا 34.3 مقسومة على 35 زائد 4.09. هنا اختزلت ب10 أس ناقص 3. إذا النتيجة هي 0.87. الوحدة ديالها منساوهاش مول على المتر مكعب، وباش ننتقل من المول على المتر مكعب للمول على اللتر تنضرب في 10 على بويسونس موان 3. إذا عطيتينا 8.77 في 10 أس ناقص 4. إذا هذا هو اش 3 بلس. حيت هاد العلاقة هادي باش تخدم بها خص هاد اش 3 بلس يكون بالمول على اللتر. نعاود، هاد العلاقة ديال بي اش تساوي ناقص لوغ ديال اش 3 بلس، خاص هاد اش 3 بلس ميكونش بالمول على المتر مكعب، خاصو يكون بالمول على اللتر. إذا النتيجة اللي خرجت لينا ضربناها في 10 أس ناقص 3 باش نحول من المول على المتر مكعب للمول على اللتر. دابا نديرو تطبيق مباشر، ابليكاسيون نيميريك للبي اش. هو ناقص اللوغاريتم ديال اش 3 بلس هو ناقص اللوغاريتم ديال 8.77 في 10 أس ناقص 4. إذا ناقص لوغاريتم 8.77 ضارب 10 أس ناقص 4. إذا النتيجة هي 3.05. إذا هذا هو البي اش ديال السوليسيون. إذا هذا سؤال 6. نشوفو سؤال 7. إذا السؤال 7 طالبين منا نحسبو طو دافونسمون. إذا طو دافونسمون. إذا طو حنا عارفين بأنها هي اش 3 بلس مقسومة على سي زيرو من السؤال السابق. إذا في السؤال السابق حنا لقينا العلاقة ديال طو. إذا ها هي طو هي اش 3 بلس على سي زيرو في السؤال 4. إذا هنا غادي ندير ليه تطبيق مباشر. اش 3 بلس راه عندي القيمة ديالو حسبناه هو 8.77 في 10 أس ناقص 4 مقسومة على سي زيرو. سي زيرو ها هو عندنا 5 في 10 أس ناقص 2. نديرو التطبيق 8.77 مضروبة في 10 أس ناقص 4 مقسومة على 5 ضارب 10 أس ناقص 2. إذا هي 0.017. إذا هي 1.7%. دونك لا رياكسيون ليميتي، حيت عندنا الطو قل من 100% وقل من 1، يعني رياكسيون ليميتي، تفاعل غير كلي. دابا نمشيو للدوزيام بارتي. قالك عندنا اون رياليز لا ميم ايتود، نفس الدراسة درناها غير هاد المرة هادي
ما بقاش عندنا السوليسيون اس زيرو ولا عندنا السوليسيون اس ان. هاد السوليسيون اس ان عندو لا كونسونطراسيون ديالو سي واحد اللي هو 5 في 10 أس ناقص 3. بمعنى عندنا نفس لاسيد اللي هو سي اش 3 سي او او اش، غير الفرق ما بين السوليسيون الاولاني والثاني هو من حيث لا كونسونطراسيون، يعني هذا مخفف بزاف. اذا ملي عاود حسبنا لا كوندكتيفيتي 10.7 ميلي سيمنز على المتر، اذا لقيناها بانها نقصات بكل بساطه، لان لا كوندكتيفيتي عندها علاقه بلا كونسونطراسيون. ملي كينقص لا كونسونطراسيون لا كوندكتيفيتي كتنقص. اذا السؤال غنعاودو تاني نحسبو لا فالور دو طو واحد. اذا هي نفس العلاقه اللي هي اش 3 او بلس مقسومه على سي واحد، غير هنا اش 3 بلس اللي غنعاود تاني نحسبو اش 3 بلس بنفس العلاقه اللي هو اش 3 بلس هي سيغما واحد على لاندا ديال اش 3 بلس زائد ديال سي اش 3 سي او او موان. اذا نفس العلاقه، يعني هادي غير نعوض سيغما زيرو بواحد، يعني ديال السوليسيون الثاني نديرو لابليكاسيون نيميريك. إذا 10.7 في 10 أس ناقص 3 مقسومة على 35 زائد 4.09 في 10 أس ناقص 3. إذا 10.7 مقسومة على 35 زائد 4.09. ما اختزلنا ب10 أس ناقص 3 مع 10 أس ناقص 3 هي 0.27، ولكن ما نساوش راه هي مول على المتر مكعب. هاد النتيجة راه 0.27 مول على المتر مكعب. خصني نديرها أنا بالمول على اللتر. إذا هي 0.27 في 10 أس ناقص 3. سي واحد ها هو 5 في 10 لا بويسونس موان 3. إذا نشوفو النتيجة. إذا 0.27 مقسومة على 5، إذا هي 0.054، هي 5.4%. إذا هنا اختزلنا بطو ب10 أس ناقص 3. إذا نعاود هنايا حسبنا طو هي اش 3 بلس على سي واحد. هنا مشيت حسبت اش 3 بلس بوحدة، اختزلت هنا 10 أس ناقص 3 وخرج لي 0.27 مول على المتر مكعب. انا ملي غادي نديرو في هاد العلاقة خصني نحولو من المول على المتر مكعب للمول على اللتر. ضربت في 10 أس ناقص 3، وهذا 5 في 10 أس ناقص 3 هي لا كونسونطراسيون. اختزلت ب10 أس ناقص 3 هنا وهنا، حصلت على 0.054 بالنسبة المئوية هي 5.4. إذا إلا قارنتها مع هادي فكتلاحظ بأن طو تزادت، يعني أن طو عندها علاقة بلا كونسونطراسيون. كل ما كان لا كونسونطراسيون صغير طو كتزاد. بهذا المعنى هذا. إذا كل ما كان لا كونسونطراسيون صغير لا فالور ديال طو كتزاد. إذا سي ديمينيو لا كونسونطراسيون ديمينيو طو أوغمونت. إذا هذا هو التأثير تاع لا كونسونطراسيون على